السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في قناة أميرة المطبخ الصغير. نبدأ بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. كما راكم تشاهدوا في الفيديو البنات، اليوم حبيت نضرب لكم بهاد الكغاتا، يعني بربع صدر دجاج فقط راح ديري احلى كغاتا، يعني طبق يعني كبير. راح نديرو الكغاتا تاعنا بالطوماطيش والبطاطا، راح يجي بزاف بزاف بنين. يعني تقدري هاد الوصفه تخبيها رمضان، يعني راح تعطيك نتيجه رائعه. هنا واش كنت بديت في الحشو. كنت درت حكمت مقله، درت فيها الزيت يسخن، خليت حتى سخن مليح مليح هذاك الزيت. علاش؟ هكذا باش كي نحط فيه هذاك صدر الدجاج، انا كنت درت 4 صدر الدجاج، كي نحط فيه 4 صدر الدجاج هذاك الدجاج ما حاش يطلق الماء تاعو، راح يبقى الماء تاعو هكذاك، البنه تاعو راح تبقى فيه. يعني كي نديرو الزيت سخون ما حاش يخرج لنا هذاك الماء تاعو. يعني كيما قلت لكم هذاك الماء هو سر البنه اللي فيه. راح نقليو مليح هذاك نص ربع عفوا صدر الدجاج تاعنا. هاي ليك شوفوا يعني ما تلقناش كامل الماء تاعو. بهذه الطريقه راح نعطيلو فقط هاد التحميره، وراح نجيو نضيفو عليه باقي المكونات. كنت زدتلو حبه بصل متوسطه قطعه مربعه بهذا الشكل. يعني كيما شفتوا انا قلت لكم درت 4 صدر الدجاج، يعني راح نديرو طبق كبير، يعني كغاتا كبير. لهذا راح نحاولوا ان هكذا نضيفوا لها الخضر هكذا باش نضاعفوا الكميه تاع الحشو تاعنا. وراح تعطيلو البصل هذاك راح يعطيلو بنه رائعه. انا هاي ليك بعد ما تبلي البصل، هاي ليك لاحظوا انا نخليو هذاك البصل حتى يتكرمل معنا شويه هكذا باش يطلق البنون تاعو بهذه الطريقه. وهنا واش راح نزيد ندير له، راح نجيب 2 حبات فلفل حلو، راح نضيفها بهذه الطريقه كيما راكم تلاحظوا. كيما قلت لكم هنا رانا نحاولوا ان نضاعفوا الكميه تاع الحشو تاعنا. هكذا الحشو تاعنا راح تكون فيه البنه تاع الدجاج، يعني راح يكون بنين ومهم راح يعطينا كميه وفيره. بهذه الطريقه نحركو مليح ونغطو ونخليو الفلفل الحلو تاعنا يكمل يدبل بهذه الطريقه كيما راكم تلاحظوا. ليك نحركو، يعني جربوا هاد الكغاتا، انا اكيده انكم راح تعجبكم هاد الكغاتا. هنا راح نجي نتبل، راح ندير نص مغرفه صغيره ملح، الملح حسب الرغبه، وراح ندير نص مغرفه صغيره فلفل اسود، وربع مغرفه صغيره زنجبيل. يعني هذا واش نحتاج توابل في الحشو تاعنا ولا في التتبيله تاع الدجاج تاعنا بهذه الطريقه. راح نحركو مليح. يعني هنا تخيلوا البصل مع الفلفل الحلو مع الطوماطيش، يعني هما وحدهم راح يضيفوا لنا بنه رائعه للكغاتا تاعنا. نعرفوا هاد المكونات كي يتجمعوا يعني البنه اللي راح يعطوها لنا. هنا هاي لي كان هنا الكغاتا عفوا الحشو تاعي صاير واجد. هاوليك هنا راح نطفي عليه ونجوزو نخدموا البيشاميل تاعنا. يعني البيشاميل خدمتها معكم عده مرات، مي راح نزيد نعاودها. انا هاد الوصفه ما نبدلهاش. كنت حكمت درت مغرفه كسرونه سخنتها، درت فيها مغرفه معمره مليح من المارغرين، وراح نذوب هذيك المارغرين تاعي بهذه الطريقه. بلي المارغرين تماما. هنا راح نجي نضيف مغرف ونص فرينه. يعني كما شفتوا انا كنت درت المغرفه تاع الزبده معمره مليح، يعني بومبي مليح. هذا اللي كنت درت مغرف ونص. ما ديروش المغرف معمره مليح، ديروا لها فقط مغرف فرينه. هنا حمصت الفرينه تاعي، لازم نحمصها شويه مع هذيك الزبده ولا المارغرين، وكنت زدت عليها نص لتر حليب، نص لتر حليب. هنا راح نخلط، يلزم نخلطه بالفوي، يعني التحريك يبقى مستمر هكذا باش هذيك الفرينه ما تحبطناش لتحت وما تحرقش معنا وما حش تعطينا كامل النتيجه اللي رانا حابينها. يلزم نبقاو نحركو بهذه الطريقه حتى نحسوا انه الخليط تاعنا بدا يتقال. هنا بدا يتقال لنا شويه الخليط تاعنا، لاحظوا شوفوا بهذه الطريقه كما راكم لاحظتوا. هنا نجي نتبل، راح ندير لها هكذا رشه ملح ورشه فلفل اسود. يعني انا هذا واش نحب ندير في الصوص بيشاميل تاعي. هنا واش راح نضيف لها، راح نضيف لها الجبن. انا درت لها هنا 5 قطع جبن، يعني الجبن يبقى اختياري.
انتي والبنه تاع الجبن يعني تقدري ما تستغناي عليه الا ما تحبيش البنه تاع الجبن. انا نحب البنه تاع الجبن في الصوص بيشاميل، لهذا درت 5 قطع، يعني انتي تقدري تكتفي فقط بزوج حبيبات ولا 3. انا نحب البنه تاع الجبن لهذا كثرت. ولهنا الصوص بيشاميل تاعي راهي واجده، هاي لك امامكم. هنا ندوزو نكملو الكغاتا تاعنا. هنا كنت عندي حبيبات بطاطا قشرتهم قطعتهم دوائر بهذا الشكل، ملحتهم وقليتهم. هنا عندي طماطم قطعتها دوائر بهذا الشكل يعني بلا ما طيبتها. هذا الحشو اللي كنا خدمناها مع بعض واش راح نضيف له. انا كنت عندي كميه قليله من الزيتون قطعتها وضفتها، يعني هذه الاضافه اختياريه تقدري تستغني عليها وتقدري ديريها. ثاني راح اضيف لك بنه على بنه للكغاتا تاعك. هنا واش راح ندير، راح نجيب البطاطا تاعي نستفها بهذه الطريقه في طبق ولا في البلا تاعي. هاي ليك نحاولوا ان الفراغات كامل نعمروهم ما نخليوش الفراغات بهذه الطريقه كما راكم تلاحظوا. هاي ليك فراغات نحاولوا كامل نغلقوهم ما نخليوش الفراغات في القاعده تاع البلاط تاعنا. هنا راح نجيب الطماطيش تاعي اللي كنت قطعتها دوائر وراح نجي نستفها فوق البطاطا بهذا الشكل. هاي ليك لاحظوا نديروا طبقه من الطماطم. هنا الطماطيش تاعي ما راهيش طايبه يعني راح طيب لي في الفور. هنا كنت درت لها رشه ملح لاني ما حبيتش نديرها هكذاك باش ما تصمتليش الكغاطه تاعي، كنت درت لها رشه ملح من الفوق. هنا راح نجي ندير لها من الفوق هكا شويه بيشاميل باش الكغاطه تاعي تجيني من الداخل شامخه ما تجينيش ناشفه هكذا بهذه الطريقه، غير شويه شويه ما نكتروش. راح نزيد نديروا لها في الاخير. هنا راح نجيب الحشو تاعي اللي كنا حضرناه مع بعض وراح نجي نستفوه هكذا من الفوق. راح نفرغ ونحاول اني نسوي كامل السطح تاع البلا تاعي بهذه الطريقه. يعني لاحظوا شوفوا درنا بلا كبير يعني بحجم عائلي، يعني انت تقدري تنقصي في الماء وديري بلا صغير. انا هنا درت لي يعني شوفوا 4 صدر الدجاج كنا درنا به بلا عائلي ولا طبق عائلي بهذه الطريقه كما راكم تلاحظوا. انا كنت راح درت لها يعني غير من تحت فقط. هنا راح نجيب البيشاميل تاعي عفوا وراح نجي هكذا نسقيها من الفوق بهذه الطريقه. انا هنا كنت درت الفرن تاعي يسخن على درجه حراره 180 درجه. هنا كي تدخلوها للفرن يعني اعطوا لها وقتها باش تطيب هذيك الطوماطيش، يعني الطوماطيش هذيك ما راهيش طايبه، خليوها واحد نص ساعه حتى 35 دقيقه. انا هنا كنت زربتها يعني ما خليت لهاش وقتها، كنت 4 ساعات فقط ونحيتها. حس انه هذيك الطوماطيش ما طابتش معايا مليح، يعني طابت شويه ماشي كيما كنت حبتها. نتوما خليها واحد نص ساعه ولا 35 دقيقه كيما قلت لكم هكذا باش تطيب لكم مليح هذيك الطوماطيش. هنا كنت جبت لها جبن مبشور ضفته هكا من الفوق كتزيين وراح ندخلها للفرن ومن بعد نعاودو نشوفوا الكغاتا تاعنا في طبق التقديم. هنا هاي ليك بعد ما طابت وخرجتها من الفرن لاحظوا شوفوا انا درت لها التزيين البسيط يعني ورده بالبطاطا بهذه الطريقه. لاحظوا شوفوا الكغاتا تاعنا كيفاش جانا مشمخ من الداخل، يعني جا بنتو بنه يعني مالغري هذيك الطوماطيش تاعي حستها ما طبتش مليح مي البنه تاعو رائعه. جربوا هاد الكغاتا يعني انا اكيد راح تعتمدوه في رمضان لانه بنين بنين بالبزاف. هنا بقى لي غير نقول لكم نتمنى تكون عجبتكم طريقتي في تحضير هاد الكغاتا وتجربوه لانكم اكيد كما قلت لكم راح تحبوه. ما تنسوا الاعجاب والاشتراك في القناه للدعم والتقدم، ومع السلامه الى وصفات قادمه ان شاء الله.